بسم الله، الله اكبر. دلوقتي احنا طالعين نغدي الطيور اهو. انا دلوقتي هقطع لهم وهاكلهم اهون. بصوا ما شاء الله البط الصغير اهوت يا جماعه اهون. دول بقالهم شهر الا يومين. انا بحط لهم في كل حته كده عشان يعملوا بعضيهم. ركز على السيوف شامي. دلوقتي انا هقطع لهم عيش اهو. بصوا اهو ما شاء الله عليهم. البط الصغير بيحب العيش كده، بيحبه مقطع مبلول، بس احسن حاجه ان ايه يبقى مقطع. سبحان الله جبت لهم علف. البط الصغير ده جايبه لهم علف ايه، ما مش راضيين ياكلوا علف، عايزين برسيم على العيش. دول بقى يا جماعه البط اللي انا قلت لكم هصور لكم. البط دوت بينه وبين البط دوت 4 شهور. انا هو دلوقتي عنده 5 شهور، دولت شهر. البط اللي هو اللي كان لسه طالع من البيضه، وانا صورت كده معاكم حلقتين. حلقه لما طلعوا من البيضه، وحلقه لما كبروا كانوا اسبوعين، ودلوقتي هم دلوقتي داخلين على شهر اهو الا كام يوم. ما شاء الله بيكبر اهو ما شاء الله. بصوا اللي عند الكتكوت اهو كبر اهو ما شاء الله عليه. بيجروا اهو. بيحبوا بقى ايه، مش بيحبوا في العشه، مش حابين يقعدوا في العشه، رغم ان هما الكبار بيضربوهم اهو، بس عايزين يتفسحوا كده. بس انا برضو هعمل لهم حسابهم في الاكل في العشه، عشان هما برضو ايه ما بيعرفوش ياكلوا. الله، ما انتوا مش عايزين تاكلوا في العيش. انا شمستهم الصبح من ساعه كده، ما كانوش عايزين يخشوا العشه وفرحانين. ما شاء الله كبروا اهو ما شاء الله. الله اكبر. هناك اهو مش عايزه بقى اصور.
عشان اصور. انا ممكن اشوف هناك لوحدي. ندور عليهم. تعال تعال سكتوا، تعالى هنا ندور على النهارده هوا.